فكرة ان اللي يعمل غلط يخش النار دي بالنسبة لي مش مبلوعة، مهما كان الغلط يعني اكيد العقاب بالنار ده اكبر منه، والجزاء كده مش من جنس العمل خالص. فين العدل في الموضوع؟ وفيلم رعب بقى بتسمعه من ناس عايشين معانا مع كل تصرف غلط يقولك ده انت هتروح النار، ده انت هتولع، ده انت هتتشوي في جهنم. ده غير ان وصف النار في القرآن مرعب فعلا. الآية بتقول فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. لا، وفي ناس المفروض بقى انهم هيفضلوا في الكلام ده لما لا نهايه. طب ازاي يعني؟ اكيد يعني مهما عمل عمره ما يستاهل انه يفضل في النار على طول. وليه ربنا خلقه من الاول وهو سبحانه وتعالى عارف ان ده هيتعذب في النار ملايين السنين؟ ومش بتكلم عن 1 ولا 2، لا ده اغلب البشر هيدخلوا النار. فبقيت هتجنن، هو ليه في نار اصلا؟ صراصير كتير من دي بقى بتقعد تلعب في دماغي، وانا لو ما مسكتلهمش الشبشب من الاول بيقلبوا دماغي ملعب صراصير. فيلا شباشبنا كلنا كده مع بعض عشان نبدا نرزع فيهم واحد واحد. الصرصار الاول بيقول ان عقاب النار اكبر من اي غلط ممكن اي حد يعمله، وبعد عدد سنين في الحياه اتضح ان العقاب ده اقل حاجه ممكن تحصل لبعض الناس. في بعض الحروب الجنود كانوا بياخدوا الستات والاطفال يغتصبوهم قدام ازواجهم، وبعدين يذبحوا الرجاله قدام الستات، وبعدين يقتلوا الاطفال والستات، وبيعملوا ده بمنتهى الاستمتاع. انسان بيتفنن في ابتكار ابشع وسائل القتل والتعذيب لاخوه الانسان بس لمجرد انه اختلف معاه او عشان مؤمن بالله، ويقول له هو فين ربنا ده خليه يجي يلحقك. انسان قال لاخوه الانسان انا ربك وبيذبح اللي ما بيسجدلوش، وتلاقي حد بعد كده جاي يقول لك بس يا حرام ليه يخشوا النار، هم عملوا ايه يعني؟ ربنا اداك صلاحيات مفيش مخلوق في الكون غيرك خدها، وربنا بس اللي عارف تمنها لو استخدمتها غلط، وتمنها ده النار. ولما غلطت وبعت لك انبياء يحذروك ذبحتهم، كانوا بيذبحوا الانبياء ويقولوا لهم ها فين بقى عذاب ربنا؟ قالوا ائتنا بعذاب الله ان كنت من الصادقين. اللي هو عندك نار، طيب احنا عايزين نخش النار بمنتهى السخريه والجحود. فحسيت ان اقل سبب من اسباب وجود النار ان في ناس عايزه تدخلها. يا سيدي مخلوق عجيب عايز يخش النار، يا سلام قوي قوي، هيدخلها بمنتهى السخريه برضو اللي كان بيتكلم بيها في الدنيا وعمال يتريق ايوه انا عايز اخش النار ومبسوط قوي. الايه بتدل ان الاستضافه في النار هتبقى برضو بنفس الانبساط. الايه بتقول ان اعتدنا جهنم للكافرين نزلا. كلمه نزلا دي عارف لما يبقى اسمك نزيل في فندق، اهو ربنا سبحانه وتعالى بيسخر من الكفار في الايه دي. طبعا ولله المثل الاعلى، بس بالبلدي كده زي ما حد فينا يقول للتاني انت عايز تخش النار، تنور النار يا معلم، يا نهار ابيض بس كده. فالمخلوق الاعجب بقى اللي تلاقيه عمال يتدخل في الحوار بين ربنا والناس دي ويقول لك لا برضه انا شايف ان ما يدخلوش النار. سبحان الله فعلا، وكان الانسان اكثر شيء جدلا. وهنا نيجي لتاني صرصار اللي بيقول ان في اخطاء ما تستاهلش ان يدخل بها النار. وهنا لازم نتكلم عن جزئيه اساسيه في عقيده كل مسلم، وهي ثقته في عدل ربنا. الايه بتقول بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. ربنا سبحانه وتعالى هو العدل المطلق وقادر على العدل بمثقال الذرة، ومع ذلك يعامل عباده برحمته. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. بعد الآيات دي فهمت إن النار فعلا اللي يستاهلها بس. فلما جه الصرصار الثالث يقول لي بس ليه برضه في نار، لقيت ان ربنا سبحانه وتعالى ادرى واعلم باللي يصلح عباده ويقربهم منه. وقلوب العباد مختلفه وكل قلب وليه مدخله. في اللي بيعبد ربنا عشان بيحبه بس، وفي اللي شاف عظمه ربنا فبدا يعبده، وفي اللي بيعبد ربنا خوفا من النار. فلو انت بتحب ربنا وماشي صح يبقى ولا تشغل بالك بفكره النار خالص، انما مقضيها عك وبتقول اصل انا بحب ربنا يبقى لازم تخاف يا صاحبي عشان محدش بيزعل حد بيحبه. وعلى فكرة لو خفت فانت كده كسبان. الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه جل وعلا أنه قال وعزتي وجلالي لا أجمع على عبدي خوفين ولا أجمع له أمنين، إذا أمنني في الدنيا أخفته يوم القيامة، وإذا خافني في الدنيا أمنته يوم القيامة. لو خفت في الدنيا فده معناه انك بتحب ربنا فعلا وبتخاف يغضب عليك ومش قصدك تعصيه وهتحاول تصلح الغلط، انما شغال عك ومفيش ذره خوف يبقى ربنا يستر عليك. فالنار موجوده عشان لو عكيت تخاف وتفوق فما تدخلهاش. وهنا بقى ظهر الصرصار الرابع اللي بيقول طب وليه بقى اغلب الناس هيخشوا النار؟
وفي الحقيقه ما اعرفش اللي وصل للاستنتاج ده وصل له ازاي. الحديث في صحيح البخاري اللي بيقول ان من كل 1000 واحد 999 هيدخلوا النار وواحد بس هيدخل الجنه. فالصحابه هيسالوا سيدنا محمد واينا ذلك الواحد، اللي هو مين بقى فينا اللي هيدخل الجنه ده؟ فقال لهم ابشروا فان منكم رجلا ومن ياجوج وماجوج 1000، فده دليل ان اغلب البشر هيكونوا في الجنه. والحديث الثاني في البخاري برضه لما ربنا سبحانه وتعالى يؤمر سيدنا ادم انه يخرج من ذريته بعث جهنم، اللي هو الناس اللي هيدخلوا النار يعني، فيقول يا رب كم اخرج؟ فيقول اخرج من كل 199. قالوا يا رسول الله اذا اخذ منا من كل 199 فماذا يبقى منا؟ قال ان امتي في الامم كالشعره البيضاء في الثور الاسود. فده بيوضح ان دايما على مر العصور اهل الظلم والباطل كانوا اكتر، ودخولهم النار ضروري عشان يختص منهم باقي البشر، لكن ممكن ده يكون لفتره محدوده. ومفيش اي اشاره في الحديث ان في الاخر خالص عدد المخلدين في النار هيبقى اكبر من عدد المخلدين في الجنه. وهنا نيجي للصرصار الاخير، طب ليه ربنا خلق حتى لو واحد بس وهو عارف انه هيخلد في النار لملايين السنين؟ ودي اهم نقطه محتاجه لكل تركيزك عشان تتقفل صح. إرادة وحكمة ربنا إنه يخلق مخلوق حر في تصرفاته اقترنت واكتملت بعدل ربنا بوجود مبدأ الثواب والعقاب على التصرفات دي. يعني وجود مخلوق حر بدون ثواب وعقاب ده قمة الظلم. تخيل اللي حرق ملايين الناس بأسلحة نووية يبقى زيه زي اللي اتحرق بيها عند ربنا. واختيار المخلوق الحر ده للظلم ودخول النار يسأل عليه المخلوق الحر ده انت ليه بتعمل كده؟ وعلم ربنا باختياره ده من قبل ما يخلقه، فده من قدرة وعظمة الخالق، لكن مش إجبار للمخلوق على الاختيار ده، بدليل إن في مخلوق زيه بالظبط قدر يختار إنه يكون مع الحق. فربنا ما خلقهوش عشان يخش النار، ربنا خلق مخلوق بإرادته الحرة اختار إنه يدخل النار ويتحدى ربنا ويقول له هي فين. فأنت ما تشغلش بالك بيه هيتعذب قد إيه، أنت مش أرحم بيه من اللي خلقه، أنت بس اشغل بالك إنك ما تبقاش معاه، ولا أنت ناوي تعمل زيه وتبقى معاه فمش عاجبك الكلام. سلام.